ما بعد الليلة الأخيرة. وقلنا كثيرا، وكان المساء حزينا حزينا، وطافت على الصمت كل الحكايا، سنين تخفت وراء السنين، وما زال قلبي طفلا بريئا يحدق فيك ويحبو إليك، كأني على الأمس ماتت خطايا. تغيرت الأرض في كل شيء، وما زلت أنت نقوشا على العمر وشما على القلب، ضوءا على العين ما زلت أنت، بكارة عمري شذا من صبايا. رأينا الليالي على راحتينا، رمادا من الشوق طيفا بعيدا، يثور ويهدأ بين الحنايا. فاترك هذا الذي كان يأتي ويسرق نومي، وشعرك هذا الذي كان يهفو ويسفك دمي، وصوتك هذا الذي كان يخبو فأشقى بهمي. وقلنا كثيرا، وأحسست أن الزمان الذي ضاع منا تجمع في العين حبات دمع، وأصبح نهرا من الحزن يجري يسد الطريق، وأن الدموع التي في المآقي غدت في عيونك أطياف ضوء، وصارت بقلبي بقايا حريق. أكاد أعانق عينيك شوقا وأنت أمامي، وبيني وبينك درب طويل، وخلف المسافات جرح عميق. وأحسست أني لأول يوم رجعت أردد بعض الحروف، وعاد لساني يحبو قليلا وينطق شيئا، فمنذ سنين نسيت الكلام. وقلنا كثيرا، وأحسست أنك حين ذهبت أخذت من العمر كل البريق، فلم يبق في العمر غير الصدأ، وأن دمي تاه بين العروق، وخاصم نبضي، وماذا سيفعل نبض غريب. وأحسست أنك يوم ارتحلت أخذت مفاتيح قلبي، فما عاد يهفو لطيف سواك، وما عاد يسمع إلا نداك، وأنك حين ارتحلت سرقت تعاويذ عمري، فصار مباحا وصار مشاعا، وأني بعدك بعت الليالي، وفي كل يوم يدور المزاد، أبيع الحنين أبيع السنين، وأرجع وحدي وبعضي رمان، وأني أصبحت طفلا صغيرا تشرد عمرا، وصار لقيطا على كل بيت، وصار مشاعا على كل صدر، وصار خطيئة عمر جبان. وأحسست أني تعلمت بعدك زيف الحديث وزيف المشاعر، تساوت على العين كل الوجوه وكل العيون وكل الضفائر، تساوى على العين لون الوفاء وزيف النقاء، ودم الضحايا ودم السجائر، تساوت على القلب كل الحكايا، فما عدت أعرف عطر الحلال وعطر البغايا. وقلنا كثيراً.
وعدت أفتش في مقلتيك وألقي رحالي على شاطئيك، وأبحرت أبحرت في مقلتيك لعلي أرى خلف هذه الشواطئ وجه القديم الذي ضاع مني، وفتشت عنه السنين الطوال. لقد ضاع مني منذ ارتحلت، رأيتك وجهي الذي ضاع يوما بنفس الملامح، نفس البراءة، نفس البكارة، نفس السؤال. وقلنا كثيرا، وعند الصباح رأيتك في الضوء ذرات شوق أبت أن تضيع، لمحتك في الصبح أيام طهر تراجع فيها نداء الخطايا، وزهرة عمر أبت أن تزفى لغير الربيع. فما زلت أنت الزمان الجميل، وكان الوداع هو المستحيل. فيا شهرزاد التي فارقتني وألقت على الصبح بعض الرماد، تراها هل قنعت بطيف الحكاية؟ تراها هل سئمت الحديث المعاد؟ وقلنا كثيرا، وعند الصباح رجعت وحيدا ألملم بعضي، وأجمع وجها تناثر مني، وفوق المقاعد تجري دمايا. وعدت أسائل عنك المقاهي، وأسأل رواد هذا المكان، فيصفع وجهي حزن كئيب، ولم يبق في الصمت إلا ندايا. فما زال عطرك في كل شيء، وما زال وجهك خلف الجدار وبين المقاعد فوق المرايا. ترى كان حلما على كل ركن تئن البقايا، فما كنت أنت سوى شهرزاد، وما كان عمري غير الحكايا.